السلام عليكم البنات، كي بقيتيو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في صحة جيدة وفي احسن الاحوال. اذا البنات نتمنىكم تكونوا بخير وتكونوا فلتيو من هذا المرض، لان اش غنقول لكم البنات، والله العظيم الا يا ربي شافينا وعافينا كل الاسره. ضروري غادي تدوز من هذه المرحله ديال هذا الفيروس، وضروري خصها تعتني براسها مزيان، خاصة في هذا البرد القارس. ويا ربي ترحمنا بالشتيوه، باش على الأقل بعد الأمراض شوية تنقص. ونتمنى من الله الشفاء للجميع. قلت علاش لا، في حقيقة فين اللي سولتيه تيقول لك مريض، اللي سولتيه تيقول لك مريض. قلت علاش لا نديك واحد الشوربه ديال البروكولي. يعني هذا البروكولي فيه الفوائد عديده، او القرنبيط الاخضر فيه فوائد عديده لان كيسخن الذات، فيه بزاف ديال المعادن اللي يمكن هاد المعادن بلا ما نحتاجو هاد المكملات الغذائيه كنديقوها، على الاقل نديقوها ونشربوها ونسخنوا بها. اذا غادي نصوب لكم، غادي نقول لكم شوربه ديال البروكولي، وان شاء الله بحول الله غادي نعطيكم مشروب ساخن لازاله السعال الحاد، وكذلك اللي كيداوي النزله ديال البرد. انا جربته البنات، والله العظيم الا فاش كنجي نعس نديك هذا المشروب، يعني غادي نقول لكم خليكم معايا، ونتمنى والله الشفاء العاجل لجميع المسلمين. اذا غنبداو بلا ما نطول عليكم. غادي ناخذ حبات ديال البروكولي، غادي ناخذ بصله حمراء، غادي ناخذ جوج ديال الدريسين ديال الثومه، وكذلك القرعه او القرع الاخضر غادي ديغونديل غادي نديروه، وثلاثه ديال المثلثات ديال الجبن والماء ديالنا باش غادي نسلقوا فيه هاد البروكولي ديالنا. وفي الاخير شويه ديال الزعتر حتى هو مداوي وتيسخن الصدر. وهانتوما معايا حتى النهايه. اذا تناخذوا الكاسرونه ديالنا كي تتشوفوا، بسيطة، شوربة بسيطة وتحتوي على معادن وعلى فيتامينات قوية. وجربوا معايا البروكولي وغادي تشوفوا. اذا تنديروا البصيله ديالنا، ها هي كنديروها هكاك مكعبات مقطعين، لاننا غادي نطحنوها في التالي مع الثومه. كذلك تنديروا القرنبيط او البروكولي ديالنا، وتنديروا القريعه ديالنا، هانتوما كي تتشوفوا بكل سهوله. اذا ما تنديروا لا ملحه لا والو، فقط غادي نديروا في النهايه زويته بلديه، وكذلك غادي نطحنوها بالمثلثات ديال الجبن ديالنا ونزوقوا بالزعتر. ها انتم معايا، غادي نخليو الخليط ديالنا غادي يغلي مزيان، ومن بعد غادي نطحنوه. اما اما البنات بالنسبه للوصفه الثانيه اللي قلت لكم عليها، على ما نديروا الخضيره ديالنا ديال البروكولي تسلق، غادي نذكركم بالوصفه الثانيه، وهذه الوصفه ضروريه تجربوها. والله البنات الا لقيت عليها انا راحتي، ومهمه جدا. هذه تريتمون بلديه غادي نعطيها لكم، ونتمنى انكم تجربوها وتوجدوا في اي بيت وفي اي منزل. اذا البنات كناخذوا كاس كبير ديال الحليب عوضه، تناخذوا الزنجبيل اخضر مقطع طريفات، كذلك الثومه جوج دريسين الثومه ولا ثلاثه اللي بغيتيو على حسب شنو ما قديتيو. غير ما خصكمش تكثروا بالنسبه للثومه، ما تكثروش منها بالنسبه خاصه اللي ما فيهمش طونسيون. كذلك معلقه ديال العسل الحره اياتي، وكذلك فليو البنات مدقوق، واحد الرويحه فيه رائعه. تتشريه من عند العشاب وتتنقيه وتتدقيه ولا تطحنيه في المولينكس او في الطحانه. اذا هاد المقادير تنخلطوهم مع الحليبه، كل شيء تنخلطوه في الحليب وتنديقوه بشرط خصنا نديروه فاش نجيو نعسو. غير تنجيو في الفراش تنخلطوه ونسخنوا الحليبه مع هاد المقادير اللي قلت لكم، وتنخليو العسل طبعا هي التاليه. وملي تنخلطوا الحليب مع الزنجبيل ومع الثومه ومع فليو، ملي تيبغي يفيض الحليب تنصفيو بالصفايه. وهانتوما معايا حتى النهايه ان شاء الله، وعد تنشربوا الخليط ديالنا او المشروب السحري لازاله البرد ولازاله السعال، ونتمنوا من الله الشفاء. وما تمشيو فين، خليكم معايا حتى نهايه الفيديو. البنات لا سوب ديالنا تنضيفوا 3 ديال المكعبات ديال الفرomاج، سا ديبون اللي كيبغيو، يمكن لكم 3 يمكن لكم 4 على حسب اللي بغيتيو. اذا وتنطحنوها، وهانتوما معايا حتى للنهايه.
هانتوما البنات الشكل النهائي ديال لاسوب ديالنا. تنزوقوها بالبروكولي وكذلك بشويه ديال الزعتر تنحكوه في الجوانب، لذيذه جدا ومفيده. كنتمنى انكم تجربوها البنات. هانتوما كي تتشوفوا صحيه في هذا البرد، راها في حقيقه والله الا كتسخن العظيمات، ونتمنىكم تجربوها. كذلك المشروب الساخن ديالنا ها هو دا كي تتشوفوا، المشروب ديال الزنجبيل وديال الفليو ديال الحليب، وكنزيدوه معلقه ديال العسيله. هانتوما والى الملتقى ان شاء الله.